صباح الخير يا أحلى وأجمل وأرق متابعين بالدنيا. شلونكم حبايب قلبي؟ شخباركم؟ إن شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة. اشتاقيت لكم كلش هواية. رجعت وياكم ب vlog جديد، بفيديو جديد. إن شاء الله الفيديو ينال إعجابكم وينال حسن رضاكم حبايب قلبي. هنا بلش فيديونا اليوم من الصبح. بنات شوفوا الجو ولا غلطة، كان كله غيوم، وأنا كلش أحب هذا الجو وأستمتع بيه. فإحنا هنا رايحين العرس بنت خالتي، فهنا الجو كان يجنن، يعني غيوم وهذا، وبعدين طلعت الشمس. فمثل ما تشوفون حبايب قلبي، صورت لكم وإحنا بالطريق رايحين البسماية. فمن خلال هذا الفيديو حابة أشكركم حبايب قلبي، شكرا على كلامكم الراقي مثلكم، شكرا للبنات اللي سألوا على مشكلتي انحلت لو لا. بنات والله العظيم مشكلتي كلش متعبتني، جاي أحاول أحلها وإن شاء الله ألقى الحل المناسب إلها. فادعوا لي بنات تنحل بأقرب وقت، بس جاي أسعى بيها أكثر من اللازم وإن شاء الله تنحل. شكرا للبنات الجدد، حابة أرحب بكم، كل الهلا بكم حبايب قلبي، نورتوا قناتي، القناة منورة بوجودكم، فدوى لقلبكم بنات، ما قصرتوا وياي. اندعوا لي مشكلتي تنحل مال اليوتيوب وارجع لكم فيديوهات احلى واجمل من السابق بهواية. فان شاء الله هاي المشكلة تنحل. والله العظيم بنات كلش شاغلة بالي، وحتى يعني ما جاي امارس حياتي طبيعية، كلش ضايجة ومقهورة ومالي واهس بكل شي. ان شاء الله تنحل مشكلتي مال اليوتيوب. فمثل ما تشوفون احنا رايحين العرس بنت خالتي، فاحنا رحنا الصبح، فقلت لكم هنا اني اصور بالسيارة. فبعدها وصلنا هنا المجمعات بسماية. فهنا اول مرة بحياتي اروح لهذا المكان، اول مرة بحياتي ادخل البسماية. يعني انا من اروح لهلي للكوت وهذه اشوفها بالطريق بس ما داخلة جوا، لاول مرة بحياتي ادخل جوا. فمثل ما تشوفون احنا وصلنا هاي تقريبا الساعة 10، 10:30 هيك وصلنا. فشوفوا الجو كلش حلو وجو لطيف. بنات هذا تصوير الفيديو تقريبا مال 3 أيام. زين حبايب، قلت لكم والله يعني حتى مالي واهس اصور نهائيا. فهنا مثل ما تشوفون احنا تعرفون يعني هي الشقق بها كل من ورقمها، فاحنا نريد هنا نوصل الرقم اللي بيه بيت خالتي. مثل ما تشوفون حبايب قلبي، وانا اصوركم اول باول. بعدها بعد ما وصلنا البيت خالتي صورت لكم الكوشة مال العروس. بنات بس هذا اللي قدرت اصوره، غير شي ما صورت، تعذروني بنات، تعرفون يعني حنة بنات ومعروف هذا الشي. فهنا حابة اقولها بالرفاه والبنين حبيبة قلبي، ربي يسعدك ويرزقك السبع سعادات بحق محمد وآل محمد. فهنا مثل ما تشوفون انا صورت لكم الكوشة مالتها. بعدها هنا رحنا عندهم مول، فرحنا هنا لازم اكتشف الاماكن، فرحت اشوفن. فبنات اعذروني على هذا التصوير، هذا التصوير تصوير بنت خالي، يعني شوية تصويرها سريع، فعذروني. يعني هنا انا كلش استحيت ما قدرت الزم التليفون واصور، فهي اللي صورت لي، فتصويرها تشوفونه كلش سريع. بالنسبة لهذا المول اني اشوفه صح كل شي متوفر بيه وكل شي موجود بيه، بس اسعارهم مبالغ بيها، اسعارهم يعني حسيتها غالية. فهنا مثل ما تشوفون كل شي موجود هنا، بس السعر يعني بالنسبة للعوائل الفقيرة ما يقدرون لهاي الاسعار. زين حبايب، فاي مثل ما تشوفون كل شي متوفر عندهم. سولفولي بنات ايش كم وحدة ويانا من بسماية خد تثبت وجودها، تكتب لي بالتعليقات حبايب قلبي، كثروا لي بالتعليقات. واذا وصلت وياي لهنا اتمنى ما تنسوني من اللايك والاشتراك والدعم للقناة حبايب قلبي، ورفعوا لي القناة حتى ان شاء الله بس ترفع القناة ان شاء الله مشكلتي قريبة تنحل. فهنا مثل ما تشوفون هو قلت لكم كل شي متوفر بي. بعد ما خلصنا هاي الجولة مالتنا صادفت احنا رجعنا بالليل، رجعنا لبغدادنا الحبيبة، رجعنا كلش تعبانين، وتعرفون يعني حنة بنات وهذه وهوسة، فرجعنا كلش تعبانين لبيتنا، يا من يوصلني حتى بس انام. فهنا مثل ما تشوفون احنا راجعين لبغداد. بعدها ثاني يوم الصبح. قعدنا على هذا الجو اللطيف اللي يجنن. شوفوا لي الجو شلون يخبل، هماتين غيوم، فكلش حلو. اني بالنسبة الي كلش احب الغيوم، يعني بنات شوفوا غيوم، وما اعرف ليش احس ان الطيور من تشوف التصوير يصير ما اعرف، يعني اكو اشعار يرسل لهم ما اعرف. فانا هنا دا اصور بالجو واحس انه الطيور اجن تجمعن بمكان واحد، فكلش حلو هذا الجو بنات، جو يجنن ولا غلطة. انا بالنسبة لي اعشق هيك جو. شوفوا يخبل بنات، سبحان رب الخالق هاي الاشياء. شوفوا جو يجنن. يعني أنا هسه ما أدري جاي أمنتج مستمتعة بالجو، أباوع على الجو، أباوع على هذا بنات، كلش حلو هيك جو، وخاصة هيك جو ما طلعه يصير يجنن. شوفوا الطيور يخبلن. الحمد لله والشكر، ألف الحمد لله والشكر، اللهم صل على محمد وآل محمد. بعدها ورا ما خلصت من هذا التصوير اجا وقت الغدا، فهنا صادفت هذا التصوير يوم الجمعة. فهنا غدانا السمس، سهمنا وسهمكم ألف عافية، تمنيتكم وياي حبايب قلبي، والله العظيم السمتة كانت ولا غلطة، تمنيتها وياكم حبايب. بعد ما خلصنا الغدا الحمد لله والشكر، شربنا العصر هذه شاي وبسكت. بعد ما خلصنا الشاي والبسكت شوفوا الجو بلشت تمطر. خليكم ويا صوت المطر. شوفوا لي بنات اكو احلى من هذا الجو، والله العظيم تحسين جو يفتح النفس. بعدها تعرفون ليالي الشتاء، فبالليل سويت لكم هاي الحركة البسيطة، فنجان قهوة مرتب مثل ما تشوفون حبايب قلبي. بعدها هذا الفيديو البارحة حماتي خابرتني عيد ميلادها، حابة اقولها كل عام وانتي بألف خير حبيبة قلبي، ربي يرزقك السعادة الدائمة والتوفيق بحياتك. فهنا مسوية هي عيد ميلادها وخابرتني، فرحت أنا للعيد ميلاد مالتها. مثل ما تشوفون حبيت آخذكم وياي. بعد ما خلصنا العيد ميلاد حابة أشوفكم العفو مشتريات اللي اشتريتهم. بنات اشتريت هذا اللي ماعون الخشبي، واشتريت هذا اللي مهدارة، اشتريت هذه الوصلة. هاي مشترياتي حبيت أشاركها وياكم حبايب قلبي. أتمنى ما تنسون من اللايك والاشتراك والدعم للقناة. هنا أنا هاي السفايف اشتريت للطبلات، إن شاء الله أسوي ديكور جديد للصالة وأنزله لكم. هنا أنا هاي الكوشات هماتين كلش حلوة، أنا منسقتهن يعني 2 أبيض و2 ماروني و2 أسود، فكلش حلوات بنات هاي الكوشات. هاي مثل ما تشوفون. أخذت هذا الماعون هماتين. بنات شوفوا لي هذا القلم الحمرة شلون يجنن. بنات وصلت وياكم لنهاية الفيديو، اتمنى اكون خفيفة الظل مو ثقيلة عليكم، اتمنى ارجع لكم باقرب وقت حبايب قلبي. مع السلامة بنات.